السلام عليكم خياتي، أزول فلاكم. نبداو الفيديو كما العادة بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الف صلاة وسلام. أزول فلاكم حداي، مرحبا كنت la chaîne، مرحبا سيدي لنا، مرحبا سيدي ديانا. اكني كنت قرايه كلت كنت انا تزوي la vidéo كي كنت قاعدة جو سمحمتي غافا فلا كنت يومين كي façon la vidéo قلت لك تليفوني واش حال يجيني كوما كنت خدمة المونتاج اساكيني ديسيدا كنت خدمة المونتاج. ان شاء الله كنت دايرة la vidéo يجيني تمدي ثاقي ما يكتب ربي. l'essentiel قيمة كي ما تسقات روحهم تاع بعيدة كنت خدمة كي شطحنا روتين ساقني غلا تقبايا نصح كنت خدمة كي شطحنا الخيم ومندي لا سيدي malgré كاين زرع بلي شغل وزمير غير الخدمة هي الشغل c'est juste كان كنت دو غير بغي خلات حدايني دي قانا ليلة خدمة نديك كيني يبسو مندير خير اكمل وجه مكتيض اذا ساقني وساعة كنت تسوم مندير مع هذا زكوا مع هذا ورا قيمة كان ما تسقات روحهم مثلا بعيدة دخل ما كي تكون la chambre ستن préparer ان شاء الله يا رمضان كيني façon روتين كيني خدمة حداي اسلا خميس يعني خدمة non ماشي الخميس، الجمعة خدمة واقين خاطر الجمعة خدمة دوك سكسو قيمة كان ما تسقات روحهم مثلا بعيد هاد نخدمكم bien sûr الوحيد انا كنت قامتيو كنت شنو كوشو خدمة نهار الجمعة. اذا خياتي بالنسبة للفيديو تاع اليوم راح نقول لكم في اول الفيديو سمحوا لي برك خياتي، على بالي بلي طيبت عليكم هكذا 2 jours ولا نهار الجمعة ونهار السبت ما قدرتش ندير لكم المونتاج لهذا الفيديو، façon درتو نهار الجمعة. قعدوا معايا حتى الاخير. بزاف اخوات قالوا لي ليلى شاركينا هكذا فيديو معاك، ديري لنا هكذا المنديل تاع القبايل. راني درت لكم في خاطركم درت هذا الفيديو، قلت لكم ما قدرتش ندير له المونتاج في هاد اليومين الاخيرين. المهم قاعدة معايا حتى للاخير، راح ندير معكم وصفه bien sûr على حسب الحطه تاعي. راح ندير لكم وصفه قبائليه، راح نديرو مع بعض وصفه تقليدية تكون بنينه. قعدوا معايا فقط حتى للاخير. راح نشارك معكم تاني تنظيف عميق للغرفة تاعي. هذا ما كان bien sûr. الى عجبكم الفيديو خياتي ديروا لي like، ديروا لي commentaire يطلع ال moral كما نقول لكم كل خطره. وشنو تاني bien sûr الاخوات اللي عندهم problème تاع les notifications يديزابونيو ويعاودوا يابونيو وياكتيفيو la cloche، واللي عندها زوج قرون كما نقول لكم toujours راح يتنحى لها هذاك المشكل. voilà انا كنت نحاول نشد لكم هكذا هذا المنديل، على بالكم ما نلقاش كيفاش نديرو، façon نعرف كيفاش نديرو. نتفكر جداتي ربي يرحمها يما تطوحت ورات لي كيفاش نديروها، على خاطر كي كنت صغيرة عندها زعما هكذا chaque fois نشد المنديل وندير هكذا الفولاره فوق راسي ونشدو، وهي علمتني بالتفصيل بهذه الطريقة كيفاش نديروه. façon حاولت نشارك معكم هكذا شوية لقطات، قلت راح ندير لكم مقدمه فيها ونوري لكم الطريقة اللي نشدوا بها المنديل. على بالكم بلي المنديل تاع القبايل يجي من الحرير صافي، يجي صعيب باش تشديها على راسك. c'est pour ça انا ما نقدرش ندير زعما هكذا منديل وندير لكم فيديوهات بها، على خاطر زعما كل خطره لازم نروح نعاود نشدو ونعاود نديرو، فهمتوا؟ ما لقيتش exactement الاخوات اللي يديروا بالمنديل كيفاش المنديل تاعهم يشد فوق راس. كاين تاع حدا زمين غير كي كنت دنيا وفيه مرة كي تطفوا منديل الحرير فوق كي يقبو مدن شغل تتفض تخدم ضيا الشغل كي تسيدي وعار يجاق سطور باش يجاق صفيه تقيمض كان يجاق قيمة خدمة قيمة ذي غيمي. voilà يجاق خاطر تحوسو شغل تسعة ساعة كان يمن وميدي غجي من بعد هذا قارغوك شغل هذي قاروكم قارضي وهذا قاروك والو ذاكيني سخرج عاتي حدايا الصباح شغل تفغ ناس كنت ناس نتسيو جا غاد انت jamais كي زعما نتسوم من دي jamais انا كنت نخدم غير من دير حاجة سميت لي مشطوحه سينا كنت la façon يمكن نخدمها من دير انا كنت ديما طحيتي رحمه ربي تحفظي يمكن نخدمها من دير كي كيني شغل تحفظي امشي ما يغلي راه امشي تتفض كل اسمي اللي غرس اللي ما لافغ كي جيت كي ديكو من دياليس ما راه نشض حيسن ما راه نشد الفوضى ما راه كي تشد هكا فوقاري وتحفظي امك شغل انت طفي دوك تتفض سيميم تولا متي كي تزوارا امك l'essentiel ديكي سولا سنتي حدايا قيمة تخدم قيمة الخدمة تاهي كيني ناكل باش تصبغ يمشي ناس نتسيوجا تفصوا شحال من صاي تزوارني نا كنت خاطر نكوني شوجي ما غ من ديج كنت نتسالا من ديج ودنو فالك زعما يون يتواشل حاجة غير ما تحيتي رحمه ربي يكثر انا من ديج ويضا كل سي قراين سنو كل حول. المهم ادنو غاجا la recette نعاود تخدم ساكي سكسوس تاهي سكسو. سكسو بزكر اي سكسو بزكر voilà كي نقارن اكسون باجمي de toute façon تسكيدتي حداي تمت. انا خياتي بالنسبة للفيديو تاع اليوم راكم تشوفوا راني نحضر كسكس باللحم، راح نديرو بالخرشف de toute façon يجي خياتي هبال. بالنسبة قلت راح نعطيهم هكذا وصفه على حسب اللبسه تاعي، ما كاش منها انايا لابسه لابسه المنديل، لابسه الجبة تاع القبايل وندير لكم مثوم، ندير لكم دولمه، لا لا لازم ندير لكم كسكس. وعلى بالكم نهار الجمعة بالنسبة للعائلة تاعي الكسكس لازم يحضر على المائدة، sinon كامل رايحين يشنفوا، رايحين يرفدوا كامل l'essentiel. معليش. بالنسبة للكسكس خياتي راني شاركت معاكم هكذا بزاف خطرات الكسكس ولا الطريقة تاعي كيفاش نطيب الكسكس، سواء طيبته معاكم باللوبيا، خاصة اللوبيا في الصيف نموت عليها، لوبيا بشوية mangetout بشوية courgette يجي خياتي هبال. المهم اللي بغات الوصفة exactement راح نقولها لكم راح تلقاها في القناة عده مرات هكذا. حاولت برك نشارك معكم هذا الروتين خياتي على خاطر تغيبت عليكم هاد الايامات، وقلت راح نطلع عليكم. راكم تشوفوا هنا بعد ما طاب كامل اللحم نحيته ودرت الخضروات تاعي وراح نخليهم يطيبوا على غرضهم ونفور التفويره الاخيرة الكسكس تاعي. راكم تشوفوا كلشي راهي واضح. normalement قلت لكم درت الكسكس تاعي شحال من خطره، هنا كنت ندير لكم démonstration تاع ال plat تاعي de toute façon جاي شهي شهيتكم في الجنة. كنت تي حدا ذاكني اللي عسكنا كنت دير البلانين وام كي ديفا de toute façon يفقد تي حدا يتسامم سنها كنت تسيم سيت كان خدمت كان كسكس ليلى ام فؤاد كنت ديفا وني كنت هو نخدم مثل voilà. ذاكي حدايا نروح نكمل la routine الناغ تزرا مثلا يشتونو كفونا راه حوايج كفونا راه غسيقي كفويا راه تاكي كود la routine ناغ كولاس مي ساكيني شغل بازيغ مليحة في خمسي ونا ستي تسلكيا وموا مقفج رمضان الكلي باش كن رمضان ان شاء الله تيدي يدي شغل كيا مقار اتسادة يا كان سفلا malgré قرا كنتي toujours ال ménage كي زعما شغل ال ménage تخدم شغل ماشي كلش تخدم ال ménage نيا مقران mais مرة غتخدم باش كني شغل خاص يلحق رمضان غادي عيد السعودية راه مليح la pression voilà. يعني تزعم ثاني كيني مجموع كان ديكو جا صافي كلش مازالت الحمد لله يزديك شي juste كي كيني شطحو غبار شطحو كلي بواموسنين كلش صافي سهجي. راكم تشوفوا خياتي هنايا شكون فيكم راح يهرب من الروتين اليومي اللي رانا نديروه كل يوم. لازم يكون غسيل الحوايج، تطبيق الحوايج، ولا كيفاش نقول لكم، ولا غسيل الماعن، ولا تكنسي. هذا روتين ما عندناش مهرب منه، لازم نديروه كل يوم، ولازم هكذا نوقفوا على الدار باش هكذا كيفاش نقول لكم زعما نهار اللي تكوني عجزانه شوية ما راحش تكون بزاف كركبه. قلت لكم في هذا الروتين ولا في هذا الفيديو بازيت شوية على بيتي باش نديرها، ولا على voilà بيتي normalement نقول بيتي دار كلها بيتي la chambre تاعي voilà بازيت على la chambre تاعي. لازم نديرها قلت لكم باش هكذا نلقاها في رمضان شوية quand même مسقمه وما نلقاش فيها بزاف شغل. على بالكم بلي هاد الاونة الاخيرة مانيش زعما ما عنديش هذاك ال courage الكبير كيما كنت بكري، وراكم تشوفوا راني بدلت قشي impossible نخدم ال ménage بالجبه ولا بهذاك المنديل مستحيل. قلت راح نبدل قشي ونبدا ندير la chambre تاعي كوانه بكوانه. راكم تشوفوا بديت في la coiffeuse تاعي ومن بعد راح نروح لها برك بالعقل ونبدل الريدوات ونبدل كلش، نبدل الدراوات bien sûr. بالنسبة لل draps راح نبدل قبل رمضان ان شاء الله. على بالكم بالنسبة للدراوات انا نبدلهم deux fois par semaine صافي normal، نبدلهم زوج خطرات في الاسبوع صافي لازم نعاود لها. c'est juste هكذا حبيت ندير لها هكذا شغل gros ménage هكذا صغير، gros صغير ménage. اكني كنت ناتي حدا ذاكني شغل في ديار ذاكي la chambre وانا كنت تزيد تخدم كان كي شطح شغل زعما ماشي هذيك شغل كبار في كلت من بعد تسيقا في كلتنا تخدمها ال coin sur ال coin باش كنا نسلكيا نا كنت دافتا كاع شغل هكا تروح غير شغل وسراق ما شاف كلت ماشي مزيك زيك شغل. زي هكا مي قانا كني شغل جهدا زمرا ثورا شغل هكي كيما قمشه مجي حد في الدار تحوسا مجلي ما خدمة شطو حاطر شطو كي خدمة كاينه في ثيكل تحوسا حاشاكم تغورو تريد غما فوالا كاين قاص غما شغل بقوا غتفسخ ماشي مزيك شغل فوالا كنتي بون ما جيش ثورا فكان كنت دينا شغل خدمة كان شوية شوية باش كني وستقرا مثلا زعما 30 هاش كنا شو ستني عشان كيني خاطر قلنا كيف كيف وتقليق مثلا ما نكون شطوح شطوح خمير كوجيرا شغل جني ذا غنير كوجيرا تتوالي مرة غاد قمشه مرة غاد قيمة مرة غاد يوث كان اما سلكيت نتوكلي هاتا انا مخدمه شغل جي وفتا كاريكيني بيان سور نعاو كنت دوز ميغال خدمة الميناج سين كسيوتني ناسو من ديجني روح في دجات قفزة ساده بيجامانو باش كني هاد خدمة اليز هذا جي غف فوطا بوري ما فغي غاد كسغ لي ريدوني هاد قمشه ما فغي غاد ويتشكي ديالك ما تسمي غا ما نتسيقها فهمت. سي بور سا بدلا تاكسي فنتي حدا يزمي غا خما يسل الميناج سي جوست داع كنت ديج فغيتي حدا دي قانا لي لا خدمة ندم من ديج انواج مشيت تصفط لقيت توالي متكا نع كنت تكون مسات تكسر كبار ومن بعد دوغ غا تكسر كاري دواتني يا سيدي تسيقا وكتا خامتني هذا انا شو خدمة السيني كنت تجاش تضحك لا فيديو ومن بعد دوغ راح نخليكم خياتي شوية مع الفيديو ومن بعد راح نولي لكم. كيما راكم تشوفوا خياتي راني هكذا جبت l'aspirateur تاعي وبديت نجبد به. على بالكم هاد البلاصة تاع la tête de lit هذه تشد لي بزاف. شوفوا كيفاش يقولوا لها هاد. هذا ال modèle capitonné واقيلا يجمع بزاف الغبار في هذوك البلايص اللي مثقوبين هكذاك، ولا كيفاش نقولها لكم. هذا capitonné normalement يقولوا له، يشد بزاف الغبار. اللي ما عندهاش l'aspirateur على بالي بلي راح تشد مده وهي تمسح فيها، ولا وهي كيفاش نقول لكم، وهي تنظف فيها. بصح كي يكون عندك l'aspirateur راح ديريها هكذا في وقفه، جبدت كامل هذاك الغبار، ومن بعد راح نمسحو كامل ونبدا نمسح في الارضية ونجبد كامل هكذا تحت السرير، تحت البونك، تحت هذوك les tables de nuit وهاد الطابوري هذا. de toute façon واش نقول لكم، ان شاء الله كامل الاخوات اللي ما عندهمش l'aspirateur راح يلحقوا ويجيبوه، على خاطر c'est vrai يعاون بالبزاف، ماشي obligé هكذا. شوف كي ديري ب l'aspirateur الغبار هذاك ما راحش يعاود يطير لك فوق المطرح تاعك ولا فوق les tables de nuit اللي bien sûr راني نحيت لهم déjà الغبره، ولا فوق ال lustre، ولا فوق هكذا الخزانة تاعك. ماشي كيما ال balai. ال balai كي نبداو هكذا كيفاش نقول لكم، كي نبداو نديرو حاشاكم بال balai الغبرة هذيك تطاير كامل، ماشي كيما l'aspirateur حقيقة. ان شاء الله ربي يرزق كل وحدة ما عندهاش، وكل وحدة عندها حاجة في بالها ربي يرزقها ان شاء الله. اكيد كنت نعطي حداي bien sûr داكيني قريج جبد دوكا غبار قفجي تزوهنا كنت جبد دوكا غبار، ومن بعد سمارة دمان تسيق غوكلي نا كنت تينيك ساعة كي matelas capitonné، la tête de lit capitonnée، شغل تيوعر مليح الموديل كيني شغل تيخرج ذاتيني يوكلي ما يلو صعيدة l'aspirateur شغل يوعر مليح. ومن بعد كيني ميتسيقاوك bien ني غاس كنت ماشي كنت اد تقاضاوك تخامتني ذاكيني la couette كينو bien sûr سردات ماشي كي تسارد وزميا غير سردا سرداتيد اثان اتوالي خدمتي تدراو كلي ريدوني de toute façon تفضل خامتي واش حاجة شبحتي حداي. ان شاء الله ولدكم تي تخمتو كالكو حاجة تفدرمتو كيش طوح ديكور قفز رمضان كيني bien sûr ثيني واعر ثينو واعرة وجا شغل فتسيق كان اثان تسلك شغل وخلاص. راكم تشوفوا خياتي هنايا bien sûr سلكت كامل سيقت كامل la chambre تاعي وسلكتها وبدلت لها هاد la couette، غسلتها هاد الايامات. Bien sûr ماشي انا اللي غسلتها، راجلي اللي غسلها، داها وغسلها. De toute façon خرجت la chambre تاعي هايلة. قلت راح نبدل كلش هكذا قبل رمضان، ان شاء الله راح يدخل علينا بالخير والبركة ان شاء الله. هذا هو الفيديو تاع اليوم خياتي، طليت عليكم برك فقط طليت عليكم فقط هكذا فيديو، ان شاء الله راح يحفزكم وراح تستفادوا منه ولو القليل، وندخلكم هكذا شوية سرور، surtout في اول فيديو هكذا كنت شوية نشيطه، بصح في الاخر على بالكم دائما في اخر نهار الواحد راح يعيا اوتوماتيك. شوفوا والله ما يلحق الليل ونحط راسي هكذا ونرقد ونلقى كل شيء شغل سلكت كامل الواجبات تاعي ونحط راسي ونروح on dirait راني رحت في كوما. واش نقول لكم ربي قدرنا وهذا ما كان، وربي يلحق علينا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله. نقول لكم تهلاو في رواحكم، في ولادكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، وفي والديكم تاني. انا حبيت انه نوري لكم هذا ال brume هذا تاع ابو سعد، انا نديرو هكذا، bien sûr نستعملو ليا انايا، بصح نحب هكذا كي ندير la chambre تاعي نحب تكون الريحه، على خاطر الريحة تاعو تهبل. كنت نعرف حنا الحق ثقا la vidéo كنت نتحدى ايمان كنت داريان كنت الوالدين كنت ناوي كنت مثممت la vidéo دي ان شاء الله. Bye bye خياتي.